السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة فيكا. عجبكش اسمي؟ بدلو على جالك؟ ما بدلوش. المهم خوتي، اليوم راح نحكيو شوية على المرأة، المرقة ولا المرأة، المرأة، المرقة، المرأة. مرقه ولا المرقه ولا تسميها كما تحب هو. المرأة، المرأة. اليوم راح نحكي شوية عن المرأة وماذا تريد المرأة من الرجل، وهل إذا كنت رجل مطيع للمرأة وإذا كنت توفر لها جميع الاحتياجات تاعها وكنت تحطها كي الأميرة، هل المرأة راح تقبل هذا الشيء؟ وهل المرأة راح تكون وفية ليك ويعجبها الشيء اللي راك ديرة، أم أنها بالعكس تماما راح تتغير وراح تصير امرأة أخرى كأنك ما عرفتهاش إطلاقا؟ داروا دراسات على المرأة وسقساوها إذا كانت علاقتك مع الرجل علاقة خالية من المشاكل وخالية من الأكشن، 90% من النساء اللي تم استجوابهم قالوا باللي العلاقة بدون أكشن والعلاقة بدون زعل وبدون مشاكل علاقة مملة. نعم، هذا الشيء اللي تسمعه وانت قاعد لي كيما هذاك المطيع هذاك. اللي بيلحق ورا مرته شو بنقول له؟ هيجري يا اخوان، هيجري هيجري. فهمتوا خوتي؟ المهم، حاب نوصل لك message حبيبي، انه المراة تحب ساعة تريبوندي عليها، ساعة ما تريبونديش، ساعة تكون مشغول. المراة تحب منك انك ساعات توري لها باللي راك عندك مسؤولية وعندك امور انك تعملهم في حياتك. اما اذا كنت كي البهلول نهار كامل الو وينك، نهار كامل تتعيط، نهار كامل ما تعيط لك هي تتعيط لها، ما تسقسيش عليك تالي تسقسي عليها، وانت ديما تلعبها لي هذاك البطل اللي ديما هو يبين روحه في الموقف الاول وهو اللي ديما يعيط وهو ديما، حبيبي هنا راح تخسر علاقتها بيك، وهنا نظرتها ليك راح تتبدل، مش 100%، 1,000,000%. وانا ننصحك مش على تجربتي انا الشخصية فقط، بل تجارب الناس بزاف، وهذو المعلومات كامل جمعتهم وجبتهم ليك باش دير احتياطاتك وتدير حسابك حبيبي، اذا ما تحبش تخسرها. bien sûr، اذا تحب تقوي علاقتها بك دير الشي اللي نقولك عليه.